هلا حبايب، شلونكم؟ طبعا جبت لكم قناة قسوم المحبوب، هاي قناة تحشيش كوميدي ومسوي مسابقة على جوائز. الشروط المسابقة شنو؟ تروح للوصف وتشترك بقناته وتحط like للفيديو وتكتب له بالتعليق جيتك من طرف سجاد ربيعي واريد اشترك بالمسابقه، وتكتب رقمك وعنوانك، هو راح يرد عليك بالتعليق وراح يعطيك الجائزة. هاي شنو اول شغله؟ اول شغله طلعت لنا جنطه من هذا الصندوق والتقي. شنو هنا؟ هذا برازيلي، اما برازيلي اما ذهب ما. wow، هاي شنو؟ ساعه. اقول لك بنيتي زهراء، عندي مهمة الك، وهاي المهمة ما حد يسويها غيرك، لان انت البنت الوحيدة والانتكل عليك. او بدت الكراوه التعبانه. قولي يما، شو تريدين؟ تعرفين بانه جانا العيد، وانا كل شيء سويت، كنست الهدوم وشريت البيت على الحبل، وحتى سويت لك كليجه بطعم الفندق، بطعم الفستق، يعني كل شيء سويت لك، بس اريد منك طلب واحد، تقومين تشرين الهدوم فوق السطح بس. شنو؟ لا يما لا، وراي زواج، وراي مستقبل، واريد اكون اسره، واريد اشوف اطفالي. لا عيني عيني، شوف غيري شوف غيري. اي مو انت كانت تحرري الموصل، تغيرتي. اي والله بربوق ام الحلوين، هذا الحلو مالك قايل لك انا فوق السطح، ما تروحين تركضين ليه؟ زين اقول لك يما، ليش ما انت تروحين؟ ولك اي بربوق تخلين امك تروح تصعد فوق السطح وتشتري الهدوم؟ ولك انا شلتك ببطنك 9 اشهر ونصف ودللت لك وكل شيء اشتريت لك، حتى اشتريت لك هدوم من الباله، تخليني انا اروحن؟ هاي امه تهمبلين علينا وطلعت انت تخافين. تدرين الصراحه؟ اي والله صدق اخافن. اخذ راحتك يمه، هسه انا اخليك اياها تقوم غصبا عليها. تقومين لو اشوفن شغلي؟ لا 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 مرحبا، هم انت الفقر، ايش دخلت انت؟ ايش عليك؟ يلا يما لا اروحن، بس ادعي لي ارجع سالمه. زمن وش باقي أكثر ما خذاه. اللهم كن ترجع بنتي سالمة غانمة من الحرب العالمية فوق السطح يا الله. هات يوم الحموتن، هات جبت لك الهدوم، هات. يا هلا بنت الزود، هلا بنت اللي انتكل عليها. عافية، شغلنا معزوفة.